ولك هذا حمار هاد، لا و60 حمار كمان. هذا ما دكتور. أنا ما بعرف من وين ناكشه. أنا رح أسأل عن حدا تاني ولاقي حل. إيه أصلا ما شفت نظاراته حاططهم السمك سمكون. هذا كتير عليكم بياع بسطة، بسطة نظارات. بدنا نسأله، بدنا نحاول. بدي نجيب ولد. شبكي؟ ما فيني شي، بس يعني ما فكرت بالموضوع. ما بدك تجيبي ولد مني؟ لا مو هيك، بس تفاجأت.